طلع إن العشبة دي كانت نوع من أنواع النباتات السامة اللي بتسبب هلاوس بصرية وسمعية، والأخطر إنها ممكن تفضل في الجسم أسابيع وتسبب أعراض متقطعة. رحت لدكتور تاني مختص في السموم، وبعد تحاليل كتيرة أكد الموضوع. كان لازم علاج مكثف لتنظيف الجسم من السم. العلاج خد شهر كامل، أدوية قوية، نظام غذائي خاص، ومتابعة يومية. الهلاوس بدأت تقل تدريجياً لحد ما اختفت خالص. بس الذكريات دي لسه عايشة معايا. تعلمت درس مهم: مش كل حاجة طبيعية تبقى آمنة، ولازم نكون حريصين أكتر على اللي بنحطه في جسمنا. النهاردة أنا كويس الحمد لله، ودي كانت قصتي. يا ترى انتوا كمان مريتوا بتجارب غريبة؟ شاركونا في التعليقات عشان كلنا نتعلم من بعض. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك عشان تشوفوا قصصنا الجاية اللي هتغير حياتكم.